الكوره بتنزل ما بتلاقيش حد من الاهلي. مفيش، احنا بندافع، احنا عايزين نطلع يعني ايه، فاهم انت؟ اداء مشرف. بنلعب الجونه الاسباني يا فضحتنا. يا كابتن بيبو، يا كابتن بيبو الصفقات احنا كده بنموت. اللعيبه دي خلاص اتكينت والله، اللعيبه دي اتكينت. عايزين صفقتين يبروا القلب كده الحزين. صفقات يا بيبو مش ممكن، احنا مش لاقيين اجنحه، عايزين جناحين وراس حربه صراحه يعني. اول حاجه، اول استفتاح عربيه بتبيع لعيبه. والله هاجموا ينزلوا قدام الزال التتش. لا الاهلي راح في داهيه. الاهلي مش هو الاهلي. عايزين في صفقات اللعيب في الاداره والله، تجيب الراجل ده صفقاته وبعد كده يتحاسب. لعيبه مصابه ومفيش صفقات، مفيش تدعيم للفرقه، واللعيبه بتمشي، اللعيبه بتمشي يا حاج.